Bon، هنا كي نحينا ال cheminée ولات الحالة عريضة شوية. البيبان اللي كانوا منا تاع البلاكار تاع ال dressing هذا عاودنا رجعناهم منا ال côté وين كان ال cheminée. ال cheminée اللي تحتنا ماهوش يستعمل فيه، صافي الجيران راهم ينحوا فيه. دوكا البلاكار ولا هنا البيبان تاعو يبداو منا، deux portes هنا وعليه فوق والبلاطريه ودخل بهم حتى لداخل. هكذا ولات ال chambre واسعة. شوف ال chambre كيفاش ولات واسعة كي تنحى ال cheminée، ولات طويلة. هذه الكوزينة، هاي الكوزينة كملها ال faïence تاعها، بقى شوية bricole برك ماشي حاجة. بقى ال côté هذا لا واش بقى برك ماشي حاجة. وهذه الحجرة تاع السور هذا تاع ال salle de bain. هذه هي الحجرة، la pierre، هذه la pierre vraie pierre ماشي la fausse pierre، هذه vraie pierre. فيها كاع les modèles تاع la pierre، فيها واحد 8 نواع مخلطة بهم. ان شاء الله ما بقاش انا معاهم. هذه ال côté تاع ال sanitaire، هذه اللي ولات كوزينه تبع. هنا يجو des chariots تاع الكوزينة. هذه وين تجي ال sanitaire، هذه درناها provisoirement القديمة برك باش يستعملوها الخدامين. L'encastré راهي مبنية في الحيط، la cuvette مازال ما مونطيناهاش، درنا l'encastré برك تاعها برك باش يغلقو مور ال fond plafond. هذو هما التيوات اللي عاودناهم complet تاع الجيران، عاودنا منا حتى la cave من عندنا ب les grecs تاعهم كلش، كبرنا tuyau كبرنا les grecs كبرناهم باش على المجريات هذه نسحقو المجريات تاعهم. وال fond plafond تقريبا نقول كملناه كامل، بقى غير ال couloir برك يزيد درنا fond plafond فيه ويخرج من fond plafond حتى يكمل كامل dalle de sol. Dalle de sol شريناها ونستناو برك نقو الحالة يجي مونطيها ال maçon. وصلت النبي الله يبارك، la pierre خرجت شابة bien finie. ان شاء الله.